ايه رأيكم في اللوحة الفنية دي؟ بصوا جميلة ازاي، وريحتها بقى وهم حاجة كده تفتح النفس. هنعمل النهاردة ان شاء الله صينية فراخ بالفريك بطريقة سهلة جدا والطعم تحفة. تعالوا بقى نسمي الله ونشوف هنعمل اللوحة الفنية دي ازاي. معايا كوبايتين فريك، الكوباية التانية، والفريك يكون متنقي كويس، وخصوصا لو شارياه سايب. هاخد بقى الفريك هغسله تحت الحنفية مرة واتنين وتلاتة لحد ما يبقى مغسول كويس. بعد ما غسلت الفريك كويس قوي هضيف عليه كده ميه سخنه، وبعدين هغطي البوله واسيب الفريك منقوع كده في الميه السخنه نص ساعه. بعد كده هجيب بصل مبشور واضيف عليه شويه فلفل ابيض او اسمر، رشه بابريكا، وهظبط الملح. بعد كده هقلب البصل بالتوابل كده، ولازم اقلب كده بايديا مش بمعلقه، علشان التوابل عايزاها كده ايه تندمج مع البصل كويس قوي. بعد كده هجيب قطع الفراخ اللي معايا، ممكن فرخة كاملة، وممكن زي ما انا هعمل كده جبت اوراق وقطعت كل ورك لقطعتين. تمام كده تبلت قطع الفراخ كويس قوي. هسيب الفراخ مع التتبيلة كده ربع ساعة علشان تكون اتشربتها. طاسة على النار وهضيف معلقتين سمنة على معلقتين زيت. بعد كده انفض كده قطع الفراخ من التتبيلة علشان انا عايزة اشوحها، فالتتبيله ما تنزلش كده في الطاسه وتتحرق. هقلبها الناحيه الثانيه. مكان ما شوحت قطع الفراخ هضيف باقي التتبيله كده في اللي اتبقى من الزيت والسمنه. البصل خد تشويحه تمام. بعد كده هضيف عليه الفريك بعد ما صفيته من الميه كويس قوي، ونفس الحكايه هدي الفريك تشويحه كده مع البصل، وادي رشه فلفل اسمر، شويه ملح، وما اضيفش ملح كتير علشان تتبيله البصل كان فيها ملح. ومعايا هنا معلقه هريسه فلفل، ودي اختياري ممكن ما تضيفيهاش. وبعدين اضيف كام حبايه طماطم كده متقطعه صغير، تقلبتين، وهطفي على كده علشان انا مش عايزه الطماطم معايا تتسبك، هي مجرد بس انا حاطه طماطم تدي للفريك طعم. هطفي على كده. نقلت المكونات كلها في صينيه فرن. بعد كده هرص قطع الفراخ وانزلها شويه كده في الفريك، وبعدين نفس الكوبايه اللي عايرت بيها الفريك هعاير بيها ميه تكون بتغلي، وهضيفها كده فوق وش الصينيه. الكوبايه التانية تمام قوي كده، وبعدين هغطيها بورق فويل. هسخن الفرن وانقل الصينيه الرف الوسطاني على درجه حراره 200. بعد نص ساعه ولا حاجه، هي ما بتاخدش وقت، هفتح الصينيه بس من الجنب اشوف استوت ولا لسه. لما الفريك والفراخ يكونوا استووا كل تمام، هشيل الورق الفويل وهطفي الفرن، وهشغل الشوايه وش الصينيه ياخد لون. الصينيه خلاص خرجت من الفرن. عايزه اقول لكم ريحتها وهم. هنحط كده على الوش شويه خضره تكسر بس اللون وتدي شكل حلو. تعالوا بقى نشوف ايه الاخبار. بسم الله، تعالوا نشوف اخبار الفريك. بصوا الفريك حلو قوي، وعايزه اقول لكم جمال الفريك ان هو يبقى مفلفل. بصوا مفلفل وحلو قوي. تعالوا بقى نشوف الفراخ مع بعض. بصوا الفراخ دايبه خالص اهي. بصوا دايبه خالص. يا رب النهارده الفيديو البسيط ده يكون عجبكم، وانتظرونا ان شاء الله بفيديوهات تانية كتير يا رب تعجبكم.